وبالسيئات عفوا وغفرانا وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه تحت الجنادل والتراب وحدنا. اللهم آنس وحشتنا في القبور وثبتنا فيه عند السؤال يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن دعوة لا يستجاب لها برحمتك يا أرحم الراحمين. يا كريم يا رحيم يا ودود نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى ونسألك